وأوقفوا الزحف الأسود القادم إليكم، واقطعوا رأس الأفعى الرافضية التي أذنابها عندكم، واعلموا أن المرحلة القادمة مرحلة حرب وصدام حقيقي مع الروافض اللئام، شئتم أم أبيتم. Dark Side، MC Genie. لاني مسلم، هذا حالي ما تغير من زمان، من زمن عهد الرسول. عشرة عدنا ويا القتال، ما بقت على الارض عندنا ساحة خضرة باي مكان. مرة يذبح، مرة يحرق، مرة يرمي بالنبال. وهسه شايل بيده جيش وما سلم من عنده جيل. الطفل بس انه ذنبه من يموت بحضن ابوه. هو شاف اللي قتله بيده رايه وبيها شايل لا اله الا الله، يعني بالحق قاتلوه. هذا اي دين اللي عندك التجاهد بيه نكاح، ويا حرمه وبيها تدخل، يعني كل شرفها راح. لو تصدر بالفتاوى حتى تقتل كل مدافع عنها، ارضا ما تشوف من شعبها بس جراح، بس جراح. هذا حال بلادي صاير كالجحيم، اللي يقتل واللي يسرق واللي غارق بالفساد. ربي شايف اللي صاير حتى صار الدم مباح، الملشكي ما لغيرك، ربي ارحم هالعباد. فتيقنوا يا أهل السنة أن الروافض لم يتركوا قتالكم وقتلكم حتى ولو رفعتم لهم الراية البيضاء مستسلمين. لا تقل لي انا مسلم، انا اعلم بالرسالة، اسلامي طاهر هذا ديني ما يلفه الحثاله. ما تفكر بالديانة قد ما تفكر بالنكاح، مسلمين تحز نحرها تقتل بحجة الصلاح. صل صوم زكي وادعي هذا منك بس اريد، لا تقل مشرك اقتل وانت نسلك من يزيد. والله ضيعت الكرامة ما بقت بالقصة عزه، مرة شام ومرة موصل، يلا روحوا ذيك غزة. طامع بحكم العراق هذا حلمك لا تناقش، تدعي الاسلام دين وانت دينك اسمه داعش. داعش عندهم رحمه ماكو، يعني اشبه بالكلاب، خايف تحرف الصلاة وباكر تسويها راب. الله من عندكم براءة وانا منكم هم بريء، عني كافي شوه صورة كل فعل منكم مسيء. يا رسول اليمة تاكل من تفجر هيجي تحلم الرسول بجنة الله، ياهو قال لك عنده مطعم.